بكم في حلقة جديدة من zapping بنت بوها. باهي، الساعة باش نكونوا واضحين من الاول، انا راني عمري ما دعيت لي انا sympathique ولا ضامره ولا نضحك. بالعكس، الساعة نستعرف لكم من الاول اللي القلم هذيك ما عنديش معاه. donc كان عجبتكم في باهي تنجموا تبارتاجيو la vidéo، ما عجبتكمش مرحبا بكم وب les commentaires نتاعكم، ما تصوروش قداش باش نستقبلهم بكل روح رياضيه. اما بربي عادة نقصونا بلا سبين وكلام زايد وتطيح قدر، خاطر عيب، مانيش ناقصين، وزيد خليونا نرتقيو شويه. باهي، شنو باش نحكي لكم اليوم؟ اليوم باش نحكي لكم على حاجة غلبت عليا في مسلسلات رمضان السنه، ومتاكده اللي هي غلبت على تونس كامله، واللي هي صوره المراة التونسية اللي ردوها تحت الصباط. اي نعم، الغادي من تحت الصباط. كي تتفرج في اي مسلسل من مسلسلات رمضان السنه، ما تنجم تفهم كان حاجة واحده، اللي المراة التونسية مش متربيه، قليلة حياء، سايبة لا تلقى ذريحة، لا تحكر لا توقر، لا وراها لا بو لا عم لا خال لا خو لا جد لا خطيب لا راجل، مستعدة تعمل كل شيء باش توصل للي في مخها. تحبونا نبورو؟ ناقصين احنا عنوسة؟ ناقصين بنت تونس تلقاها مزيانة، بنت عائلة، قارية، بشهادتها، بفلوسها، بخدمتها، بكرهبتها، وزيد مزهزة، وما تلقاش راجل؟ ناقصين رجال تونس تلقاه عمره 45 سنة، خاطب طفلة عنده 8 سنين، دارو ملك وما نقصوا حتى شيء. تقول له شبيك ما عرستش؟ يقول لك والله وهق من العرس، خايف لا تطلع لي حاجة أخرى بعد ما نعرسو. يا خويا أنسى الرجل التونسي. ما خممتوش في راجل من بلد شقيق باش يتفرج في المسلسلات التونسية، شنو باش يقول؟ زعما باش يقول يا للا يا للا محلاها تونسية، مستعدة تخون رجلها ورجل أمها ورجل أختها، مستعدة تخرج مع خطيب أختها، خطيب صاحبتها، تجيب صغير في الحرام، تهرب من دارهم، تكذب على دارهم. اش معناها؟ معناها نبورو ونسكروه الحانوت، c'est ça؟ نبورو جرتكم وجرة نسبة المشاهدة متاعكم؟ ما خممتوش فينا؟